الفلوجه. يلا خلينا نحكي بالنسبة للهاي ناهده الداين، والثانية هاي كان اسمها الوردي. الوردي تقول ورده عين الشمس. انت شنو؟ هاي الثانية تقول كرشه. ما تطبون للفلوجه، احنا وين باب الشرجي؟ هي يعني بس اريد اعرف انت شنو؟ انت شنو موقعك بالاعراب حتى تقولين ما يطب الحشد الشعبي للفلوجه؟ والله مع الاسف عليه، يعني مجلس النواب يخلي هيك نماذج. هسه شلون مجلس النواب مال العالم، وحده بيها خير، واحد يبغى على وجهه، هسه دين على صفحة على راس الدين. عليكم السلام غاد، هسه فاتحة هي اصبر. يعني بشرفك خلك وحده تقول ميته. شكو؟ حط لكم وحده بوجهها خير، هي مرة يعني نساء يعني نعومة، حط لك وحده كانها صونده مال مغسله، والنبي بتقول ما يطب الحي الشعبي، لا على جثث، هو انت ميته. غصبا عليش طبينا، واحنا باطراف الفلوجه، وهاي شباب ابطال كتاب الامام علي ووزارة الدفاع كل الابطال، ان شاء الله منتصرين شيعه علي بن ابي طالب، وان شاء الله الفلوجه ترجع لاهلها الشرفاء فقط، اما الحواضن لا، الا طحين بعلي. صل على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وال محمد. على حب الحسن والحسين الثانية. اللهم صل على محمد وال محمد. على حب ام البنين الثالثة باعلى اصواتكم. اللهم صل على محمد وال محمد وعجل فرجهم والعن عدوهم. ظلوا جماعة فلان وعلان الداين والوردي والاحمر مدري هذا انه ابو البازه اللي جاي هاتوا يا بغداد. ظلن بس المنصات بعدت كله بس تعل بقل اشرد. اليوم شهدنا ولا شو اذنوا بالجامع؟ وعلى اليوم الا اذن بالجامع واشهد ان علي ولي الله. ترى اقطع.